كنتو قبيله. ها ودابا ما كنتيش حاضرة. لا لا، كنت حاضرة. حلفي؟ اه والله كنت خاصني الفيديو. المشاركة كانت جميلة جدا، وكنت من خديت الفكرة عجبتني واستعديت لها مزيان بعد ما درستها مزيان. كانت فكرة زوينة وجديدة، هذا هو اللي خلاني أنني نتشجع. ثانيا الديو اللي كان مع فنان عنده تا هو وزن، فهمتيني. كنت كنخمم غير على صعوبة الأداء، واش غادي نكونوا أو ما نكونوش شي مقادين. الساعة كانت الأمور مزيان، كانت الأمور غادا مزيان، دازت في أحسن ما يرام. ولكن أنا رحبت بالفكرة، حقيقة رحبت في الفكرة. فهاد المشروع نتمناو ليه استمرارية إن شاء الله، وكل عام نشوفوه إن شاء الله في حلة جديدة. وهذا المشروع راه ماشي غنكون فرحان به أنا، حتى للمتتبعين، ونتمناو على الله أن حتى الحلقة الفرص الأخرين تعطى ثاني الفنان آخرين إن شاء الله. إن راه كل واحد من غيشوف هذا المشروع كل واحد يتمنى أنه يكون حقه فيه إن شاء الله. واش ما كنتيش كتفضل أن هذا المهرجان هذا يكون غير بين المدرسة القديمة أو الجديدة؟ شوف، إلا كان الجيل الجديد كيغني العيطة هذاك ضمناه. احنا بغينا الجيل اللي ما عندوش علاقة بالعيطة. إلا كان واحد الجيل تيغني العيطة هذاك راه مضمون، راه كيف كيحفظ وكيجتهد، وغدا غادي يبان لينا حتى هو في الساحة ديال العياطة. احنا دخلنا الشباب اللي ما عندوش علاقة بالعيطة، وهذا اللي كنطمحوا ليه. علاش؟ إن أولا أشنو كان الدور اللي خلاو لينا حنا شياخنا؟ أننا نعانقوا الشباب بتراث بلادو، نحببوا ليه تراث بلادو. ما نخل... انت كتشوفي دابا الصراعات اللي عندنا ديال التيارات الشرقيه والتيارات الغربيه، حنا عندنا صراعات مع التيارات الشرقيه. فماذا بينا انه الشباب ديالنا وحتى الفنانه العصريين، كاينين بعض الفنانه اللي دخلوا للتراث وراكم كتعرفوهم وغناو التراث ونجحوا فيه وكل شيء. علاش لا؟ هذوك الا كان الشباب كيتعاطى كيغني العيطه وكيجتهد في هذاك صافي كاين. فماذا بينا حنا هاد الجيل الطالع وهاد الجيل اللي ما عندوش علاقه بالتراث وبالعيطه، عنده علاقه بالاغنيه الخفيفه الموسميه، يدخل المجال العيطي. في الشيخات، في العيطه. ولكن انا كنعرف انه كاين مثلا الشيخه دونا، كاينين هادوك جلسوا. الشيخات دابا المشكل اللي عندنا ديال المشيخه، الشيخات ما بقاوش كيتشيخوا، فهمتي؟ مثلا خصك تعرفي كاينين عندنا العارضاتيه، الشيخات ماشي خصنا المشيخه اللي سميتو. اما الشيخات اللي بقاو على رؤوس الاصابع قلال، ما كاينين شي حاجه بسيطه، اللي تقعد راه تقعد واللي مات راه مات، ولكن اللي بقات شي حاجه قليله. اما المشيخه راه ما بقاتش.